حياك الله، شلون الصحة؟ انت شلونك؟ زين الحمد لله. انا رجعت الجهاز مال المرور. انت؟ اي انا رجعته. ناديت؟ ناديت بيه رجعته. المن ناديت؟ ناديت المرور. ليش؟ تعال شوي انزل. طفيها طفيها. ناديت المرور رجعته. انت يعني ليش ناديت المرور؟ رجعته للجهاز. من ناديته ورجعته. ايه؟ شوف برا يومين قمت احلم احلام. ايه انت هسه صاحي ستندر؟ ايه. ما بك شيء. ما بي شيء. 100%. حلمت مرتين. ها. بساحة الطلايع. ايه. واحد معلقني. زين، خاف ابو المرور؟ ما ادري ملثم. لا ابو المرور ما يتلثم. ملثم ومعلقني ويضرب بيه بالقمشي. بالقمشي. راحت هاي الايام، بس هسه من الايام قاعد احلم كوابيس. انت وين اهلك؟ نعم بالتقاعد العامة. اهلك بالتقاعد العامة؟ ايه. احلم كوابيس والله، واريد دكتور يعني شوية يعالجني، هذا المرور سوى خوفه. زين. السلام ورحمة الله. تعرف الأخ؟ شلون الصح؟ شلونك؟ تعرف الأخ؟ لا والله ما تعرفه. ناشد أي دكتور شريف يساعدني. العفو. احنا بيت نظارة التقاعد العامة. هسه نتكلم وياك. ظهر التقاعد العامة، أي دكتور أنت بظهر التقاعد العامة؟ شوف لي علاج، لا أحلم أحلام رعب. ها عيني؟ اجى المرور خله اروح. اجى المرور؟ اي. انت شو بيك خوفه من المرور؟ ها؟ لا دقيقة، احنا راح يجي المرور واحنا يمك، والله شو يسوي لك؟ كل شيء ما يسوي لك. كل شيء ما يسوي، والله تعال. العفو استاذ من رخصتك. ما يقبل. ما يسوي لك. ها؟ خله اروح عليكم تخاف. لا كل شيء ما يسوي لك. تعال استاذ، السلام عليكم، العفو. ولو ناخذ من وقتك دقيقة. قلت له الأخ. المرور ما يقبل. شلونك استاذ؟ شلونك استاذ؟ شلونك حبيبي الغالي؟ شلونك؟ احنا طبعا تحياتنا لكم وتحياتنا لكل منتسبي المرور وللسيد العام. شرف. تبذلون جهود.